شقراء فرنسية رائعة الجمال سلبت قلب الملك الحسن الثاني وعشقها بجنون لم يسبق له مثيل. غامر من أجلها بعرش المملكة المغربية وتخلت هي عن مستقبلها وكادت تنهي حياتها من أجله. لقاءهما الأول كان في مدينة الحب باريس، ومن النظرة الأولى بدت قصة العشق الجنوني المستحيل الذي قلب القصر المغربي رأساً على عقب. فما هي قصة هذا الحب الذي سكن قلب الحسن الثاني؟ وهل كانت نهايته فعلاً بزواج سري أخفي على المغاربة؟ عام 1956 يركب الحسن الثاني ابن الملك محمد الخامس وولي عهد المملكة المغربية آنذاك طائرة خاصة متوجهة للعاصمة الفرنسية باريس من أجل إجراء عملية استئصال للوزتين. فتمت العملية بنجاح، وطلب الطبيب من الأمير أخذ فترة للراحة لا تقل عن أسبوع. خلال هذه الفترة كان لقاءه الأول بالشابة الفرنسية تشيكا شورو، وهي ممثلة فرنسية صاعدة اسمها الحقيقي هو جانين باوليت. ولدت عام 1920 بباريس، وفي العشرينيات من عمرها اكتشف المخرج الإيطالي مايكل أنطونيو موهبتها في التمثيل، فدخلت عالم الشهرة من أوسع أبوابه، وسرعان ما ملأت صورها أغلفة المجلات. فتقدم لطلب يدها واحد من أغنياء البلاد وهو ماكس شوغو، رجل أعمال ومالك لأكبر منحل لإنتاج العسل وتربية النحل بفرنسا. بعدها بفترة وجيزة انتهى زواجهما بعد اضطرار شيكا للاختيار بين زواجها والاستمرار في حلمها بالتمثيل. هنا ركزت أكثر على حياتها المهنية فازدهرت أعمالها ولقت أغلب أفلامها نجاحاً مبهراً، وهي نفسها الفترة التي قابلت فيها الأمير المغربي بواحد من الفنادق الراقية بباريس، ومن أول نظرة سحر الثنائي ببعضهما ونشأت بينهما علاقة غرامية بسرعة كبيرة. وبينما كان الجميع يظن أنها مجرد علاقة عابرة وعلى غير عادة الأمير المغربي، بدأ يلتقي بشيكا كل يوم ليتجول معا في شوارع باريس أمام العلن. فتحول أسبوع الراحة من العملية لأكثر من 3 شهور بباريس، وهي أطول مدة استطاع الأمير توفيرها نظراً للمشاكل السياسية التي كانت تواجه المغرب آنذاك، خاصة بعد الاستقلال الفرنسي. ليتوجه الأمير إلى المغرب وقلبه ملتهب بالحب، فلم يترك مجالاً لأن تبعده المسافة عن محبوبته، بل كان يقضي ساعات طويلة من اليوم والليالي وهو يحادثها على الهاتف، الأمر الذي أكده مدحت بورقات المسؤول عن تأمين اتصالات القصر الملكي آنذاك. وكان يقتنص أي فرصة ممكنة للسفر سرراً ولقاء حبيبته. فلاحظ محمد الخامس والد الأمير وملك المغرب تشتت ذهن ابنه على غير العادة، وهو المعروف بذكائه وتركيزه، وتأكد من شكوكه بعد سماعه خبراً غريباً من أحد المقربين له. فقد طلب الأمير من السفارة الفرنسية المغربية بباريس معاملة إيشيكا على أنها دبلوماسية وتوفير كل ما تحتاجه فوراً. فاستوعب الملك أن عشقاً حقيقياً يسكن قلب ابنه دون شك، لكنه اختار تجاهل الأمر، فقد اعتقد أنها مجرد علاقة عابرة لن تطول. إلى أن فجر مقال على الصفحة الأولى لأشهر مجلة فرنسية كتب عنوانها بالخط العريض: هل يتخلى أمير المغرب عن عرشه لأجل امرأة فرنسية؟ سؤال يستوجب 1000 جواب. فمن المعروف أن القصر المغربي يرفض هذا النوع من الزواج، خاصة أن إيشيكا مسيحية ومطلقة. لتبدأ هنا فعلا قصة الحب الملكي المستحيل، فقد قررت إيشيكا أن تتخلى عن جميع أحلامها وأدوارها التمثيلية وتوجهت نحو المغرب لتعيش قرب حبيبها الذي تحدى بدوره القصر الملكي، واسكنها بجناح فخم محاط بالحرس والخدم في العاصمة الرباط. فأصبحت القصة مادة دسمة للصحافة المغربية والفرنسية على حد سواء، وبدأ الشعب المغربي يطرح العديد من الأسئلة بخصوص هذه العلاقة ومستقبل العرش المغربي. ليقرر محمد الخامس وراء حد وأخذ قرار نهائي، قرار خير فيه ابنه وولي عهده بصريح العبارة بين العرش المغربي ومحبوبته إيشيكا، ولم يكن يدرك أن ما يطلبه من ابنه سيكون آخر طلب له. فقد توفي الملك المغربي محمد الخامس بعدها بأيام قليلة، وتسلم الأمير عرش المملكة المغربية، فأصبح ملك المغرب الحسن الثاني، وهي مسؤولية كبيرة لم تترك له مجالا للاختيار. فقد أدرك جيدا أن أيام شبابه وتهوره قد انتهت، فمنصبه الحالي لا يسمح له بالخطأ. وكان من أول قراراته بعد اعتلائه العرش
هو الأمر بأخذ يشيكا من جناحها للتوجه بها صوب طائرة خاصة توصلها بأمان لباريس. وخلال الطريق المطار استوعبت إيشيكا ما يحدث، وعرفت أن علاقتها بالأمير على وشك النهاية، فما كان لها سوى أن تحاول إنهاء حياتها فوراً وقطع شرايين يدها لتتحول الرحلة المتوجهة للمطار صوب المستشفى ويتم إنقاذ حياتها بصعوبة بالغة. ففزع قلب الحسن الثاني عند سماعه الخبر، وحرص على البقاء بجانبها مدة طويلة حتى اطمأن على وضعها. وبعد أيام قليلة من تماثلها للشفاء سمعت خبر زواج الملك من اللطيفة، فكانت هي من اتخذت قرار العودة لباريس هذه المرة بقلب مجروح. حب كانت نهايته صعبة جدا عليها. ورغم مرور السنوات على هذه العلاقة، استمرت الصحافة بنشر إشاعات حول زواج الملك من إيشيكا سرا، خاصة بعد عودتها للمغرب بشكل سري لتقطن بمدينة مراكش. لكن الحقيقة أنها تلقت عدة اتصالات من الملك بعد سماعه بتدهور حالتها النفسية، يشرح لها موقفه وواجبه كملك بالحفاظ على عرش بلده واحترام تقاليد شعبه. فكانت إيشيكا متفهمة جدا، وبقيت على علاقة صداقة وطيدة بالقصر المغربي وزوجة الملك أيضا. واستقبلها الحسن الثاني بعد زواجها من رجل أعمال يدعى فيليب ريمس بالقصر الملكي بمدينة صخيرات، ودامت علاقة الاحترام والود بينهما حتى بعد أن فرق القدر قصة حبهما. وحافظت إيشيكا على وفائها للملك المغربي طيلة حياتها، وحتى بعد وفاته بشكل مفاجئ عام 1999 فقد رفضت آلاف العروض وملايين الدولارات التي عرضت عليها من قبل الصحافة الفرنسية لتسريب معلومات علاقتها مع الملك، كتصوير فيلم وثائقي أو نشر صور لهما، وذلك احتراما منها لذكرى رجل. حتى بعد أن فرق القدر قصة حبهما، لذلك كسبت إيشيكا مكانة خاصة في قلوب أفراد العائلة العلوية، وحضرت حفل زفاف الملك محمد السادس مع الأميرة ليلى سلمى، وبقيت تعيش في مدينة مراكش حتى وفاتها في يناير من عام 2022 وعمرها 92 سنة، لتأخذ معها أسرارا نعلم عنها أقل بكثير مما نجهل، وتفاصيل علاقة ملكية مشوقة تخلت من أجلها عن حلمها وكادت تزعزع ثبات العرش المغربي وتقاليد العائلة العلوية المتوارثة أبا عن جد. فما هو رأيكم حول قصة هذا الحب الأسطوري والوفاء الذي حافظت عليه إيشيكا رغم إغراءات المال والاحترام الذي جمع الثنائي حتى بعد انتهاء العلاقة؟ وهل تتفقون مع قرار الحسن الثاني باختياره العرش عن الحب؟ شاركونا آرائكم بالتعليق. مولاي الحسن والأميرة ليونور أهداها قلادة كتب عليها كلمة حب، ويتبادلان الرسائل والاتصالات. أميرة إسبانيا التي خطفت قلوب الملايين، وولي عهد المغرب الملك المستقبلي للبلاد. أخبار مثيرة حولهما تتداولها الصحف الإسبانية، وتوقعات بإعلان خطوبة رسمية. فما هي الحقيقة الكاملة حول علاقتهما؟ هل من الممكن أن يسمح القانون الملكي المغربي بهذا الزواج؟ وما قصة قلادة الحب التي أهداها مولاي الحسن للأميرة ليونور؟ انتشرت مؤخرا بعض الشكوك حول علاقة تجمع الأمير المغربي مع ولية عهد إسبانيا، شكوك كانت بدايتها بالعام الماضي عندما نشرت جريدة إسبانيول مقارنة بين ورثة العرش في المغرب وإسبانيا. وقالت الصحيفة في تقريرها أن هناك قواسم مشتركة بينهما أكثر مما يعتقد الجميع، وروابط تتمثل في كونهما أميران عاشا حسب البروتوكولات الملكية وأجواء القصر، لهما سن متقارب، يتقن كلاهما نفس اللغات، فليونور تتحدث العربية بطلاقة، ويتقن مولاي الحسن لغة الإسبانية. لكن الخبر الذي جعل الشكوك تزداد عند الجميع عندما نشرت الصحف والمجلات صورا للعائلة الملكية ظهر فيها الملك رفقة بناته في جزيرة مايوركا، وكانت الأنظار موجهة صوب الأميرة الصغيرة التي ترتدي قلادة تحمل كلمة حب باللغة العربية. فعادت الصحف لتتحدث عن إمكانية وجود علاقة بينها وبين ولي عهد المغرب مولاي الحسن. يشعل هذا الخبر مواقع التواصل الاجتماعي، خاصة أن للبلدين روابط تاريخية وصداقة عميقة تجمعهما. وحضرت الأسرة الملكية الإسبانية
في ضيافة القصر المغربي مرات عديدة. لتبدأ هنا التساؤلات حول مدى إمكانية وجود علاقة بين الأميرين، وهل من المقبول حسب البروتوكولات الملكية أن يتم زواجهما؟ فرغم كل ما يبدو من تشابه بين الأميرين، إلا أنهما قد تلقيا تربية مختلفة تماما، سواء من حيث الظروف أو التقاليد. رغم أن لهما مصير متشابه شيئا ما، فليونورا هي البنت البكر للملك الإسباني فيليب السادس مع زوجته الأميرة ليتيزيا. من المتوقع أن تكون ملكة إسبانيا المستقبلية، لكن لقبها من الممكن أن يتغير في أي لحظة إذا ما رزق والداها بابن ذكر، لأن القانون الإسباني سيمنحه الأفضلية لتولي العرش، وبذلك فمكانتها ليست مضمونة بشكل نهائي، عكس الأمير المغربي مولاي الحسن الابن البكر للملك محمد السادس، الذي سمي منذ ولادته وليا للعهد، وهو الوريث الشرعي الواضح لعرش البلاد. لذلك يتلقى تعليما رفيعا يعلمه أدق التفاصيل ليصبح ملكا بالمستقبل بالمدرسة المولوية الخاصة لتكوينه، بينما تتلقى الأميرة ليونورا تعليما عاديا بمدرسة سانتا ماريا، ولا تتلقى تعليما صارما كما هو الحال بالنسبة لمولاي الحسن، خاصة أن نظام الحكم الملكي بإسبانيا تمثيليا فقط، ومن المتوقع أن يتم التخلي عن الملك نهائيا، على خلاف نظام الحكم القوي للمغرب القائم على ارتباط الشعب بملكه والأسرة العلوية باحترام وتقدير لا مثيل له، وهو ما يجعل عائلة ليونور من أقل العائلات الملكية ثراء بالعالم، بثروة لن تتجاوز 18 مليون دولار، حتى أن الملكة ليتيزيا ترتدي ملابس غير مكلفة، وقيمة أغلب فساتينها لا تتجاوز 100 يورو حسب ما يتم ترويج له. معطيات عكس الأسرة الملكية المغربية تماما التي تجاوزت ثروتها 8 مليار دولار، رقم ضخم يجعل حياة مولاي الحسن لا تقارن بحياة ليونور، فثروته تقدر بملياري دولار أمريكي، ويرجع أصلها بالإضافة للمصاريف الملكية التي تخصص للأمير، كذلك لحصصه بالشركة أونا، الشركة المملوكة من العائلة المغربية المتخصصة في مجال التجارة والفلاحة، والذي أصبح يمتلك حصصا مهمة بها منذ بلوغه 18 من العمر. وبفضل هذه الثروة يمتلك الأمير أسطولا من السيارات الفارهة والمجوهرات الثمينة، وتسمح له بالاستمتاع بعطله والاستجمام بالجزر وأفضل المدن السياحية. وكانت زياراته المتعددة لمدريد واحدة من أول الأسباب التي جعلت اسمه يرتبط بأميرة إسبانيا. لكن الاختلاف من حيث الثراء لا يشكل عائقا بالنسبة للقصر المغربي، بالنظر لزواج الملك محمد السادس مثلا من أميرة لالا سلمى التي كانت من عامة الشعب، وكذلك هو الحال بالنسبة للقصر الإسباني، فتاريخ العائلة يشهد بانفتاحها من حيث الزواج. فوالد ليونورا الملك فيليب تزوج من والدتها ليتيزيا، وهي فتاة من عامة الشعب ومطلقة من قبل، مواصفاتها ضد البروتوكولات الملكية، وتزوج رغم ذلك. لكن قوة القصر المغربي ومكانته الخاصة بالمجتمع تفرض شروطا صارمة من واجب الأمراء والملوك اتباعها، خاصة عندما يتعلق الأمر بتعاليم الدين الإسلامي، وهو الأمر الذي يطرح تساؤلات حول إمكانية قبول القصر والشعب المغربي لأميرة تنتمي للكنيسة الكاثوليكية إلا في حالة تغيير ديانتها. ليبقى السؤال الأهم حول مدى إمكانية وراثتها لعرش إسبانيا، خاصة أن والديها لازال في سن مناسبة للإنجاب، فليس من الممكن أن يتم إراثة عرشين مختلفين لابن واحد. وإذا ما تزوج الأميران سيتعين عليهما الاستقرار بإحدى المملكتين وترك أخرى بملك غائب، وهذا من شأنه إضعاف نظام الحكم بالدولة التي لا يقيمون فيها، إلا إذا رزقت بشقيق ذكر يعوض مكانتها كملكة للبلاد، أو إذا ما تنازلت عن عرشها لشقيقتها الوحيدة صوفيا، والتي تصغرها ب4 سنوات فقط، خاصة مع تزايد الضغوطات في إسبانيا بخصوص موضوع المساواة بين الذكر والأنثى. معطيات تجعل المعادلة صعبة شيئا ما، لكنها ليست مستحيلة. وعند النظر للأخبار والإشاعات التي يتم تداولها وجميع المعطيات التي قد تكون في صالحهما، يذهب العديدون للاعتقاد أنها قد تكون ربما خطوة مدروسة من طرف العائلتين،
لضمان سلالة العائلة الإسبانية في الحكم، خاصة مع زيادة الضغوطات من طرف الشعب ورفضهم لوجود ملك بدور تمثيلي فقط، بسبب ما حدث من مشاكل واتهامات مع والده الملك السابق خوان كاروس، لدرجة دفعته للتخلي عن عرشه ومغادرة البلاد لسنوات عديدة. وفي آخر المستجدات والتسريبات من القصر الإسباني، فقد قيل أن الأميرة تتبادل رسائل مع شخص لم يتم تحديد هويته، وليس بعيدا أن يكون الأمير المغربي الذي يتقن التحدث باللغة الإسبانية، وتعتبر حياته الشخصية والعاطفية بالطبع محط اهتمام من المغاربة والعالم بأسره. فهل تعتقدون أن ما يتم الترويج له قد يكون صحيحا؟ هل من الممكن أن تكون فعلا خطوة مدروسة من طرف العائلة الإسبانية؟ وهل سنسمع قريبا بخبر خطوبة رسمية، أم أن علاقة الأميرين لن تتعدى مرحلة صداقة؟ شاركونا رأيكم بالتعليق. الأمير إسماعيل والشقراء الألمانية، ابن شقيق الحسن الثاني أمير المغرب الوسيم، الذي خطفت قلبه حسناء ألمانية، وتكلف الحسن الثاني بتربيته ورعايته. أنيق متواضع بسيط، أعجب المغاربة ببناته الأميرات وعلاقته المقربة مع ابن عمه محمد السادس. إنه صاحب السمو الملكي مولاي إسماعيل ابن الأمير عبد الله شقيق الحسن الثاني، ووالدته هي الأميرة الشقراء لمياء الصلح. فما هي تفاصيل وأسرار حياته؟ لماذا تكلف الحسن الثاني بتربيته ورعايته وعمره 2 سنين؟ وما قصة تعارفه ولقائه مع زوجته الألمانية؟ بعد قصة حب أسطورية جمعت والده الأمير عبد الله شقيق الحسن الثاني بالأميرة الحسناء اللبنانية لمياء الصلح ابنة رياض الصلح، أول رئيس وزراء لبناني بعد الاستقلال الفرنسي. رزق العاشقين ب3 أبناء، أولهم الأمير هشام العلوي، الأميرة الحسناء زينب، وآخر العنقود الأمير الوسيم إسماعيل. ولد في قصر عائلة والدته ببيروث في لبنان، وتزامنت هذه الفترة مع إصابة والده الأمير عبد الله بمرض السرطان ليفارق الحياة، وابنه إسماعيل لم يتجاوز 2 سنين. فترة كانت صعبة على والدته والأسرة العلوية ككل، بفقدان شقيق الحسن الثاني الذي كان سنده وممثله الرسمي، خاصة أنه توفي وأطفاله صغار السن وعمره لم يتجاوز 48. فتكلف شقيقه الحسن الثاني برعاية ابنائه عاشوا تحت كنفه داخل جدران قصره رفقة والدتهم. وكان أصغرهم الأمير إسماعيل الذي تلقى تعليمه بالمدرسة المولوية. ولد يوم 7 مايو عام 1981. التحق بأكاديمية سندهيرست العسكرية الملكية في لندن، وواصل تعليمه في مجال إدارة الأعمال بجامعة الأخوين في إثران. وعرف الأمير منذ طفولته بتواضعه وحسن أخلاقه، فهو الأمير المحبوب داخل القصر من طرف جميع أفراد الأسرة العلوية، خاصة ابن عمه الملك محمد السادس الذي تجمعه به علاقة طيبة مقربة، ويرافقه في انشطاطه الرسمية. ويصفه أحد زملاء دراسته في جامعة الأخوين بالقول: أسلوب الأمير إسماعيل مريح وعصري، ويتميز بلطف عميق للغاية. ولعل ذلك ما تجلى من خلال مقطع فيديو طريف انتشر له وهو رفقة ابنته بعد أن قال لها ممازحا: نحن في المغرب نأكل بيدينا. المسلم احنا في المغرب ناكلوا بيدينا. وانتشرت كذلك العديد من المقاطع له ولبناته الأميرات، وهن يحضرن شباكية المغربية ويعشن ببساطة رفقة والدهم ووالدتهم الحسناء، وهي الأميرة أنيسة لينكول الألمانية المسلمة التي تزوجها عام 2009. كان والدها يعمل ملحقا عسكريا في سفارة ألمانيا بالرباط، وهناك تشبع والديها بالتقاليد المغربية فاعتنقوا الدين الإسلامي الحنيف. وكان لقاء الأمير بابنة السفير الحسناء أنيسة لينكول خلال دراستهما معا بجامعة الأخوين. أعجب الشابان ببعضهما، وبعد سنوات قليلة توجت علاقة حبهما بزفاف ملكي حضره كافة أفراد الأسرة العلوية والملك محمد السادس والسلمى، وذلك في الإقامة الخاصة بوالده الأمير الراحل عبد الله. ورزق الزوجان ب4 أبناء،
أولهم الأمير عبد الله الذي سمي على جده الراحل، الأميرة للا عائشة، الأميرة الصغيرة هالة، وآخر العنقود الأميرة بهية. وتشارك زوجة الأمير أنيسة لينكول عدة صور ومقاطع فيديو لزوجها وبناتها الأميرات، وتظهر الصور عيشهم ببساطة في جو أسري حميمي أثناء ممارستهم بعض الهوايات كالطبخ أو السفر. وانتشرت للأمير صورة تعبر عن فرحه بعد الفوز التاريخي لأسود الأطلس خلال فعاليات مونديال قطر، لقي استحسانا وتفاعلا من طرف المغاربة جميعا. ويعتبر الأمير إسماعيل من الناشطين في المجال الخيري الإنساني، حيث يتولى منصب الرئيس الفخري لجمعية يدا في يد الخيرية، ويقدم تبرعات كبيرة من ماله الخاص. فهو كذلك مستثمر ورجل أعمال ناجح وداعم كبير للفن والأعمال المغربية، كاحتفائه بالفنانين الذين شاركوا في ملحمة المغرب المشرق، وتكلف بنفسه باستقبالهم داخل قصر والده. لذلك يعتبر مثالا للأمير الطيب البسيط الذي يهتم بشؤون بلاده، ويعطي صورة مميزة للأب الحنون القريب من أسرته وأبنائه. فما هو رأيكم حول تفاصيل حياة الأمير المغربي مولاي إسماعيل العلوي؟ وما هو رأيكم في علاقته المميزة بعائلته وحبه الكبير لوطنه؟ شاركونا رأيكم في التعليق. للا أسماء وقصة زواجها المثيرة. هي بنت ملك وشقيقة لملك، عاشت أجمل قصة حب بالقصر الملكي المغربي. حارب الرجل الذي عشقها التقاليد والمراتب، وواجه والدها الملك الحسن الثاني أصعب وأقوى رجل بالمغرب ليتزوج أميرة القصر الهادئة والرزينة كالجبل الذي لا يهزه ريح، والتي كان خبر طلاقها من محبوبها صدمة لجميع المغاربة. إنها للا أسماء أميرة الفقراء والضعفاء. فما هي تفاصيل حياتها وأسرار ثروتها؟ كيف حارب زوجها ليظفر بها؟ من هم أبناؤها؟ ولماذا انتهت قصة حبها بالطلاق؟ ولدت الأميرة للا أسماء يوم 29 سبتمبر عام 1965 بالقصر الملكي بالرباط، كثالث ابنة يرزق بها الملك الحسن الثاني مع زوجته للطيفة حمو، وهي أصغر بعامين من شقيقها محمد السادس الذي كانت أقرب شقائه خلال طفولتهما. فدرست الأميرة بالمدرسة المولوية داخل القصر الملكي كجميع الأمراء والأميرات. تلقت تعليما رفيعا، أتقنت اللغات والرياضيات، وعرفت منذ طفولتها بمشاعرها الرهيفة وحبها لعمل الخير ومساعدة المحتاجين. فقضت طفولتها داخل جدران القصر العلوي، وتشربت تربية المخزن كما يجب حتى حصولها على شهادتها. وبعدما رأه فيها والدها من تواضع وطيبة، كلفها رسميا بجمعيات رعاية الفقراء والمساكين، وخاصة الأطفال ذوي الاحتياجات الخاصة. وحرصت برغبة كبيرة منها على توفير المدارس لتعليم الفتيات والنساء بالبوادي والقرى، وعرفت كذلك بحبها للحيوانات وتوفيرها مراكز رعاية خاصة باسمها في مختلف بقاع المملكة. ومباشرة بعد زفاف شقيقتها الكبرى للا مريم، بدأت قصة حب للا أسماء المميزة التي كان بطلها الشاب الوسيم خالد بوشنتوف، رجل أعمال من مدينة الدار البيضاء وعضو بالجامعة المغربية للملاكمة. والده بليوط بوشنتوف رئيس بلدية المدينة بين عامي 76 و 94، وكان قد وقع في عشق الأميرة للا أسماء عندما رآها مباشرة للمرة الأولى خلال إحدى المناسبات الملكية الرسمية، فلمحها بعينيه ثم ابتسم لها وبادلته بابتسامة خجولة، فوقع الشاب بحبها وتمناها زوجة له. وقد يبدو خالد لمنصب مرموق بالنسبة للبعض، لكن التقدم لطلب يد أميرة مغربية ليس بالأمر اليسير، فوالده مجرد رئيس للبلدية، وهو أيضا واحد من مؤسسي حزب التجمع الوطني للأحرار، الأمر الذي يخالف قواعد القصر الملكي المرتبطة بزواج الأميرات من الرجال الغير السياسيين لتفادي الاختلاط بين السلط، خاصة أن والدها هو الحسن الثاني، الرجل الأقوى بالمملكة المغربية المعروف بشخصيته وصرامته، والذي اختار بنفسه زوج شقيقتها للا مريم الذي كان رجل أعمال مليونير وناجح للغاية بويل ستريت الأمريكية، وذا مكانة عالية لا تقارن بمستوى خالد.
هنا لم يكن للشاب الوسيم سوى اللجوء لطلب مساعدة والده الذي وعده بفعل كل ما يستطيع لأجل تحقيق حلمه وتزويجه بأميرة أحلامه. ورغم مرور عدة أيام ازداد إصرار خالد وتعلقه بالأميرة، الأمر الذي لاحظه والده وجميع المقربين منه، فقرر أخذ المجازفة وتحدث مع الوزير إدريس البصري الذي كان من المقربين للملك. أخبره بما يحدث وطلب استشارته، فما كان للوزير سوى تقديم وعده بإخبار الحسن الثاني في أول فرصة عندما يرى أن الوقت مناسب. وبعد مرور شهور كاد يفقد خلالها خالد أمله الوحيد، حتى اتصل هاتف والده بخبر أفرح عائلة بوشنتوف بأسرها. فهذا الوزير البصري بنفسه يخبره بقبول الحسن الثاني لطلب خالد، ويسمح له بالتقدم لخطبة ابنته بعد أن أخذ وقته الكافي في البحث عنه، ووجد فيه من الاجتهاد والأخلاق ما يناسب ابنته الأميرة. ولم تمر سوى أيام قليلة حتى شهدت مدينة الرباط حفلا ملكيا أسطوريا أقيم على الطريقة المغربية الأصيلة. لبست الأميرة قفطانا مغربيا مزين بخيوط الذهب، وكانت الابتسامة العريضة لا تفارق وجه خالد الذي فاز بفتاة أحلامه أميرة المغرب المميزة. وبعد الزواج زاد الحب والتفاهم بينهما. ساعد خالد زوجته في إطلاق أول مشروع لها، وهي شركة يانو العقارية، إضافة لاستثمارها مبالغ مهمة في شركة أطلس المتخصصة في تصدير الحوامض، والتي تمتلك ما يقارب 50% من أسهمها ومئات الهكتارات من أراضيها الزراعية. كما انشأت شركة باو للتنمية برأس مال يفوق 100,000 درهم، وبفضل نصائح زوجها أصبحت شركة ضخمة ولها عدة فروع بكامل بقاع العالم، وهو ما جعل الأميرة تعرف بكونها سيدة أعمال ناجحة للغاية، حيث فاقت شقيقتيها لمريم والحسناء، لكنها رغم ذلك حافظت على بساطتها وتواضعها، وغالبا ما تفضل الابتعاد عن الأضواء، فأغلب ظهورها مرتبط بأعمالها ورعايتها للجمعيات الخيرية أو خلال المناسبات الملكية كزفاف شقيقها الملك أو زفاف مولاي رشيد. وبفضل مجهوداتها الكبيرة في المجال الخيري فازت الأميرة بوسام العرش من الدرجة الممتازة، والوسام الملكي البريطاني، ووسام تقدير الإسباني. ورزقت للا أسماء من زواجها بمولودها الأول عام 1988 الذي أسماه الملك الحسن الثاني بنفسه مولاي اليزيد، وكذلك مولودتها الثانية لنهيلة عام 1992، والتي تبلغ حاليا 30 من عمرها. ونشرت صورها للمرة الأولى بعد زفافها من الشاب علي حجي العام الماضي. كما شهد جميع المقربين من القصر بالعلاقة المميزة التي جمعت الأميرة بزوجها، والحب الذي دام بينهما لسنين قبل أن يتم إعلان طلاقهما، الخبر الذي لم يكن ينتظره أي أحد، وفاجأ في الحقيقة الشارع المغربي. لكن طلاقها تم باحترام وتقدير كبير دون أي مشاكل بين العائلتين، هادئ تماما كشخصية الأميرة المعروفة برزانتها وثباتها، مما جعل الجميع يتفق على أن طلاقها كان بالتأكيد لسبب وجيه، فالبيوت أسرار ولا يعلم ما بين الزوجين سواهما، حتى لو كان يبدوان في قمة السعادة والفرح. وتبلغ الأميرة حاليا 57 من عمرها، لها مكانة خاصة بقلب المغاربة، لم تدخل أبدا في أي شبهات أو مشاكل، تبتعد في أغلب الأوقات عن الرسميات والأضواء، بسيطة في ظهورها وطريقة حياتها. لذلك لقبها المغاربة بلا أسماء نصيرة الضعفاء والفقراء، لما قامت به من أعمال ودعم خاصة للأطفال. كما يؤكد جميع المقربون منها على حبها للسفر للمدن الصغيرة وسط الطبيعة والأجواء الهادئة، حيث تقضي أغلب أوقاتها بعيدا عن ضجيج وصخب المدن الكبرى. ويعتبرها المغاربة رمزا للأميرة المتواضعة البسيطة ذات القلب الطيب الحنون، والتي تحس جيدا باحتياجات شعبها وتدعم الفقير والمسكين. فما هو رأيكم حول الأميرة للا أسماء؟ وكيف تصفون شخصيتها ومسيرتها؟ شاركونا رأيكم بالتعليق. حفيدة الحسن الثاني المدللة، أجمل أميرة مغربية دون منازع، شقراء بمزيج من الحروف المغربية والإيطالية، عشقها الحسن الثاني بجنون، ودللها دلال لم يسبق له مثيل بتاريخ القصر الملكي، فكانت الوحيدة من بين جميع أحفاده
التي أعطاها لقب الأميرة، لكن تميزها عن بنات القصر ومكانتها رفيعة منعتها من تحقيق حلمها الوحيد، وجردها زواجها وطلاقها من لقبها كأميرة. إنها الحفيدة الشقراء المدللة للسكينة. فما هي أسرار حياتها وتفاصيل طلاقها؟ كيف حرمت من تحقيق أحلامها؟ ولماذا جردت من لقبها؟ ولدت الأميرة للسكينة يوم 30 أبريل عام 1986، وهي أول ابنة للأميرة للا مريم، الابنة البكر للملك الحسن الثاني، مع زوجها فؤاد الفيلالي، وهو ابن عبد اللطيف الفيلالي الوزير الأول السابق للمملكة المغربية وواحد من الرجال الثقة للملك. كانت سكينة ثمرة حبهما وأول حفيدة للقصر الملكي المغربي. كانت أميرة شقراء جميلة بمزيج بين جينات جدتها من والدها الإيطالية وملامح والدتها المغربية الأصيلة. وحظيت الأميرة بمكانة خاصة بقلب الحسن الثاني الذي ملأت أجواء يومه بالفرح والبهجة، فأصبح الملك المعروف بصرامته وشخصيته مجنونا بعشقها، اعتبرها قرة عينه وتعلق بها كثيرا. وبما أنها كانت تعيش بالقصر الملكي بالرباط، فقد كان يطلب حضورها كل نهاية أسبوع عندما يكون في قصر مراكش أو فاس. ومن شدة حبه لها أطلق اسمها على واحد من أكبر المساجد بالرباط، وأعطاها رسميا لقب الأميرة، وهو لقب لم يحمله غيرها من أحفاده. فحسب بروتوكول الملكي المغربي يورث لقب الأمراء من طرف الملك لأبنائه فقط، أو يمنح من طرفه لأي كان من يريد. فوقع اختيار الملك عليها، كما أغدقها بالهدايا الفاخرة من فساتين ومجوهرات ثمينة نادرة وألعاب مصنعة أو مستوردة خصيصا لأجلها. وفي كل عيد ميلاد لها يلبسها عقدا من الزمرد، حتى أطلق عليها كل من بالقصر لقب كبيرة سيدي والشريفة الصغيرة. ومع تقدمها في السن ازدادت مكانتها لقربها من الملك، حتى أصبح يقصدها كل راج في العفو أو السماح من العائلة والعاملين بالقصر، وتتدخل بسهولة لتجعل الملك يغير قرارا عائليا قد اتخذه، وتغير مزاجه من الغضب للفرح. وعاشت تحت كنف الحسن الثاني حياة تليق فعلا بالأميرات، قبل أن تقلب حياتها رأسا على عقب. فبعد شهور قليلة من تلقيها صدمة طلاق والديها، توفي جدها الملك الحسن الثاني الذي كان بمثابة والد لها في مرحلة كانت قاسية جدا عليها، وهي لم تتجاوز بعد 12 من عمرها، ما استوجب عناية خاصة من طرف والدتها للا مريم وخالها الملك محمد السادس الذي حرص على الاعتناء بها حتى حصلت على شهادة الباكالوريا. فاختارت الأميرة إنهاء دراستها بجامعة فرنسية في مجال الإعلام والصحافة، وقضت سنين دراستها بالعاصمة الفرنسية رفقة صديقتها المقربة أم كلثوم بوفارس، التي أصبحت فيما بعد زوجة الأمير مولاي رشيد. ورغم أن الجميع كان يظن أن اختيار الأميرة لمجال الصحافة كان مقتصرا على الدراسة فقط، لكنها في الحقيقة كانت مرتبطة بهذا المجال بشكل جدي، وكان حلمها الوحيد أن تصبح صحفية مرموقة، لدرجة خوضها فترة تدريب فعلية بواحدة من أشهر القنوات الفرنسية، حيث قدمت طلبا كجميع الطلاب دون أي تدخل من العائلة الملكية. لكن إن لاحظ المشرفون على التدريب اسمها، حتى ورد اتصال رسمي للقصر المغربي، وبعد تدخل من والدتها سمح لها الملك محمد السادس بخوض هذا التدريب. الخبر الذي انتشر كالنار في الهشيم وقوبل برفض شديد، فمن غير المعقول أن تعمل أميرة مغربية ذات مكانة مرموقة كمقدمة برامج. وبعد محادثات من طرف عمها ووالدتها، قررت الأميرة التخلي عن حلمها الوحيد، وعادت للعيش بالقصر المغربي ومرافقة والدتها خلال الجولات الملكية، فعرفت بإطلالاتها الراقية وعشقها لارتداء القفاطين المغربية الفخمة، وأعجب الجميع بجمالها وحسنها. ومنذ أن حطت رحالها بالمغرب، وقصر دار السلام لا يخلو من الرجال المولعين بالأميرة الطالبين الراغبين بيدها للزواج، منهم والرؤساء وأبناء كبار العائلات، بل وحتى العائلات المتوسطة والفقيرة. وكانت قد اشتهرت قصة عاشق مجنون عشق الأميرة وتقدم لطلب يدها، ورغم أن طلبه رفض استمر في ملاحقتها حتى فات الأمر حدوده،
فسبب لنفسه بالسجن. وبعد مرور شهور قليلة، بالضبط خلال حفلة عيد العرش، لاحظ المغاربة أن اسم اللسكينة قد ذكر مجردا من لقب الأميرة، فاستغرب الجميع هذا الأمر. قبل أن يعلن القصر الملكي رسميا خبر زفافها، والذي يرجع له السبب في تجريدها من لقبها، وحملت عوضه اسم زوجها السيد مهدي ركراكي، رجل أعمال رباطي الأصل. جده هو معلم اللغة العربية للملك الحسن الثاني وجميع الأمراء والأميرات، فشهدت مدينة الرباط زفافا ملكيا أسطوريا على الطريقة المغربية الأصيلة. حضره الأمراء والرؤساء من جميع أنحاء العالم، ودام ل3 أيام. خص اليوم الأول لطقوس الحناء، حيث ظهرت الأميرة بقفطان أخضر وهي تعانق والدتها لمريم. واليوم الثاني حيث تكون البرزة، حيث تبرز أناقة أميرات المغرب بقفطين ملكية فخمة، ولبست العروسة قفطانا مغربيا مخزنيا على أصوله، مطرز طرزا رباطيا بخيوط الذهب ومزين بالأحجار الكريمة. وترأس خالها الملك الحفل بنفسه، استقبل الحضور وزفها بيديه لعريسها. واليوم الثالث حفل الصبوحي، حيث تصبح العروس بمنزل زوجها، واقتصر الحفل على أقرب المقربين فقط. وخلال الحفل ظهر شقيقها الوحيد الأمير إدريس، الذي كان لا يزال في مقتبل العمر، وهو حاليا رجل أعمال كبير الشأن ويبلغ 34 من عمره، يعيش بهدوء ويحب الأضواء ويركز على عمله بشركة ينسي التي يمتلكها. وبعد زفاف الأميرة أصبحت أقل ظهورا عن ذي قبل، عدا حضورها للحفلات الملكية أو الزيارات الرسمية، ورزقت بتوأم أسمتهما آية والحسن، لكن زواجها لم يدم طويلا. وبعد سنوات قليلة انتشر خبر طلاق الأميرة من زوجها مهدي، الذي تم بهدوء واحترام ودون أي مشاكل بين العائلتين، وحافظت على بعدها عن الأضواء، لكنها تظهر بين الفينة والأخرى رفقة أبنائها الصغار أو رفقة والدتها التي يربطها بها علاقة قوية للغاية، فهي التي كانت سندها ووقفت بجانبها خلال كل ما مرت به من ظروف صعبة، وخاصة بعد أن أصبحت للا مريم جدة لطفلين رائعين أخذ مكانة مميزة بقلبها. فما هو رأيكم حول هذه الأميرة المميزة؟ وهل سبق وسمعتم بقصتها من قبل؟ شاركونا رأيكم بالتعليق. لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء في حلقة قادمة.